بعد التهديدات المتعاقبة من قبل الرئيس السوري بشار الأسد باستعمال أسلحة كيميائية، حان دور الرئيس الأمريكي باراك أوباما بإرسال تهديدات بعملية عسكرية في حال استعمال النظام السوري لهذه الأسلحة. What we've said is, number one, we want to make sure we're providing humanitarian assistance. I have, at this point, not ordered military engagement in the situation, but the point that you made about chemical and biological weapons is critical. That's an issue that doesn't just concern Syria, it concerns our close allies in the region, including Israel. It concerns us. We cannot have a situation where chemical or biological weapons are falling into the hands of the wrong people. We have been very clear to the Assad regime, but also to other players on the ground, that a red line for us is we start seeing a whole bunch of chemical weapons moving around or being utilized. That would change my calculus. That would change my equation. تهديدات تتلو تهديدات، فبعد الولايات المتحدة بدأت إسرائيل بالتهديد أيضا. The Syrians must be aware that what they do is against international law and endangering here our lives. So we shall not remain indifferent and tell them do what you want. How far are you prepared to go? Until it will stop being a danger. الرئيس السوري بشار الأسد لم يقف مكتوف الأيدي أمام التهديدات الأمريكية الإسرائيلية، حيث أرسل الناطق بلسان وزارة الخارجية السورية للتأكيد بأن الأسلحة الكيميائية وجهتها خارجية وليست داخلية. أي سلاح كيماوي أو جرثومي لن يتم استخدامه أبدا، وأكرر لن يتم استخدامه أبدا خلال الأزمة في سوريا مهما كانت التطورات لهذه الأزمة في الداخل السوري، وإن هذه الأسلحة على مختلف أنواعها مخزنة ومؤمنة من قبل القوات المسلحة السورية وبإشرافها المباشر، ولن تستخدم أبدا إلا في حال تعرضت سوريا لعدوان خارجي. بشار الأسد الرئيس السوري على المحك، ما يجعله يهدد بإشعال النار في المنطقة. إعلامية تواجدت في المؤتمر الإعلامي سألت الناطق بلسان وزارة الخارجية السورية عن إمكانية مواجهة مع إسرائيل. كحكومة سورية يتم تصدير أنه إسرائيل سوف تقوم بحرب على سوريا. لا نصدر، أنا أقول لك هناك حملة إعلامية سياسية هم يقودونها. نحن نقول نحن بحالة دفاع عن النفس. إن كان هناك أسلحة أم لم يكن، هذه للدفاع عن هذه البلاد ضد عدوان خارجي وليس ضد المواطن السوري. يعني هذا يكون كالخيار شمشون. هذا القصف قصف ليس بعد هذا. النظام السوري يحصي أيامه الأخيرة وفق ما يقوله الجيش الحر، الأمر الذي يرفع من مستوى التخوف الأمريكي الإسرائيلي من استعمال بشار الأسد للأسلحة الكيميائية كمناص أخير.